سوسو اليوم طيارة فنية، طيارة فنية خطيرة. هادي واسمها المنور وسوسو ورشا. جايبالكم العالم، جايبالكم تأهبوا يا أهل دبي. Guys, thank you so much. كان بغيكم بزاف. ضحكنا بزاف على زيف حياتي كل حياتي. كانت very fun. وشكرا على قاع المساجات وقاع الصور والفيديوهات اللي انبعثت لي. حقيقة سعيدة بزاف، مبسوطة بزاف أنكم تفاعلتوا معايا في هذه القصة المهضومة كما كنقولوا. كنبغيكم I love you so much. كل المغاربة اللي متابعيني في سناب شات كنبغيكم بزاف. الله يحفظكم ليا، وبالعكس هتزيد في حياتي كل حياتي. حسستني وعرفتني شحال عندي متابعين من المغرب. الله يحفظكم ليا. I love you so much. Good night. Good morning guys. How are you? شلونكم؟ ان شاء الله انتم زين يا رب. ما ادري اذا شفتوا الانستغرام اللي متابعيني على الانستغرام. انا البارح اعلنت على مسابقة اغنيتي الجديدة احسك امي. كل اللي اريده منكم فيديو تغنوا فيه الاغنية مع الميوزك، تكونوا اكيد حافظين الكلام، وأجمل فيديو اللي فيه فكرة مبتكرة أو فيديو مبتكر يعني الناس حتحبه. راح يفوز بآيفون الجديد اللي هو آيفون ماكس، وفولو مني على سناب شات وعلى الانستغرام. بعتولي ولا صيفطولي الفيديوهات سواء هنا في السناب شات ديالي او في الانستغرام في الدايركت، او ممكن تحطوا الفيديو تحطوا هاشتاج احسك امي. اوكي، فيديوهاتكم راح احطها على السناب شات اول ما تبعتوا لي. اذا غتبعتوا لي في السناب شات بعتوها على شكل فيديو مش على شكل سناب، او مثل ما قلت لكم على الانستغرام في الدايركت، او تحطوا في الانستغرام تحطوا هاشتاج احسك امي. بانتظار فيديوهاتكم الجميله وتفاعلاتكم. غنحط لكم الان لينك تبع الاغنيه في اليوتيوب، اللي بعده ما سمع الاغنيه ممكن يسمعها ويحفظها ويبعث لي الفيديو. احسك امي.